السلام عليكم. إخوان الكرام، اليوم غادي نصاوب لكم واحد الفيديو على المونتاج التيليوتور وكيفية التركيب ديالو والأماكن اللي كيجي فيها هاد التيليوتور. غادي نبداو نركبو هذا ديجونكتور بيبولير كما راكم تشاهدوا. كاين بيبولير و امبولير. هذا ديجونكتور بيبولير. غادي نبداو نمونطيو نركبو لافاز تمشي للتيليريبتور. هذا هو التيليريبتور هاجار سميتو. هذا كاين شنايدر، كاين هاجار، كاين بزاف نتاع الانواع تاع التيليريبتورات وعندهم تقريبا نفس الشيمة. كما راكم تشاهدوا معنا هنا ركبنا في البورن لافاز تخرج من الفيزيبل بيبولير تمشي لنا للتيليريبتور. كما راكم تشوفوا هذه هي لاشانت نديروها من التيليريبتور لابوبين. كما راكم تشوفوا نزيرو البورد مزيان باش ما يتحيدش الكابل من المكان ديالو وما يوقعناش لاماس. ضروري خصنا نزيرو مزيان باش ما يوقعش التشاش. كما راكم تشاهدوا لاشانت درناها من التحت. لافاز تمشي للتيليريبتور و تمشي للبورد الاول ونديرو واحد لاشانت للبورد الزاوج كما راكم تشاهدوا معنا هنا في الفيديو. بغيت تعطيها لاليمونطاسيون من الفوق، بغيت تعطيها لاليمونطاسيون من التحت، بجوج شيما تيخدمو. بغينا نعطيوها لافاز من الفوق ونديرولها لاشانت للبورد الدو. بغينا نعطيوها لاشانت من لابورن من الأسفل. من الأحسن غير من الأسفل نعطيوها لافاز ونديرولها لاشانت. دابا غادي نركبو النوتر اللي غادي يمشي لنا للبوطون بوسوار، واحد يمشي لللامبا. كما راكم تشوفوا انا ركبتهم بزوج باش ما نبقاش نحل ونولي نركب. يمشي لهاد واحد النوتر يمشي لنا للبوطون بوسوار. هذا فيه هاد الانتيريبتور فيه بوطون بوسوار وانتيريبتور سامبل. كوموند واحد يخدم لك بوطون بوسوار ويخدم لك انتيريبتور سامبل. هاد لي زانتيريبتور سيد جابهم من فرنسا سميتهم شنايدر، ماركة زوينة بزاف. غادي نركبو البوطون بوسوار
كما راكم تشوفوا. وكاين وقدامها انتريبتور سامبل، يعني دوبل. كاين بوطون انتريبتور سامبل. سالت فيه دو كوموند، فيه بوطون وانتريبتور سامبل. ها برونشينا النوتر، وغادي عاد نبرونشيو الروتور اللي غادي يمشي لنا للتيليريبتور، يمشي لنا للكونتاكت. كما راكم تشاهدوا يمشي للدو، يمشي لنا للدو. نزيروه مزيان بالتورنوفيس باش ما ينسلش الخيط. شحال ما زيرت مزيان مزيان ما يكونوش عندنا المشاكل في الضوء. الضوء يبغي الزيار في لي بور. هانتوما ركبنا الكابل في التيليريبتور. دركا غادي نفيريفيو لي كابل نتاع الدوية هادي ديجا كانت راكبة، وغادي نفيريفيو الكابل ديالها. نزيروها مزيان باش ما يتحلوش الخيطان. لا ما راهمش مزيرين الخيطان، غادي نولي نحلهم ونولي نزيرهم مزيان يبان لي نصل واحد الخيط. شي خطرات حتى تزيرهم ويوليو يترخفو لي بورد ديال هاد الدويات هادو. غادي نولي نزيرهم مزيان باش ما يوليوش يتحلو. إلا تحلو وشعلنا الضو يقدر يوقع لاماس، يقدر اللامبة ما تشعلش، يوقعو بزاف نتاع المشاكل. إلا تلاقاو لنا النوتر والروتور يقدر يوقع كور سيركوي. هاهو اللامبة غادي نديوه لبورن واحد في التيليريبتور. نديكابيو الكابل ونزيرو البورن مزيان باش ما يوليش يترخف يتحل. النوتر ولينا جبدناه من الديجونكتور، فوتناه ديريكت، مبغيناش نديرو له الدومينو. لقاش عندنا المسافة قريبة غالبا. هاهي كما راكم تشاهدو الروتور مشالنا البوطون بوسوار. وعندنا النوتر مشالنا للتيليريبتور، والنوتر
ديناه للبوطون بوسوار. دركا كملنا المونتاج تاع لي ريبتور، درنا لا غير كوموند واحد تنديرو ليسي ونزيدو لي كوموند الاخرين. دركا نعطيوه لاليمونطاسيون من الفوق، نجبدولو الضوم نورمالمون من ديجونكتور، حنا درنا غير ليسي، غادي نعطيوه غير من بريز. النوتر والفاز. نديرو ليسي غير بكوموند واحد، بوطون بوسوار وحدة، عاد نزيدو بوطون بوسوار الزوجة والثالثة والرابعة ان شاء الله. راك تقدر دير شحال ما بغيت، و لي لومب تقدر دير شحال ما بغيت من لامبا، دير 4 ولا 3 ولا 2، حنا درنا لامبا وحدة يخدمو اون باراليل. دايما نهودو الفيزيبل تا نبرونشيو الضو عاد نطلعو الفيزيبل. دابا نطلعو هاهي شعلت اللامبة، بوطون بوسوار خدمت بالتيليريبتور. درك شحال ما بغيت دير من بوطون بوسوار دير 4 5 3 7 شحال ما بغينا. غادي نشرحو لكم من الأول. النوتر يمشي لبوطون بوسوار، وكاين تاع اللامبة يمشي لنا الفيزيبل عفوا، النوتر يمشي لنا للفيزيبل والنوتر يمشي لنا لبوطون بوسوار. ولا فاز لافاز نعطيوها من من الأسفل كيما بغينا، من الأسفل ولا من الفوق. الروتور نتاع اللامبة يجي من الفوق، والروتور نتاع البوطون يجي من الأ. كاين واحد النوعية شنايدر، كاين تيليبتور شنايدر، وكاين هاجار، وكاين بزاف نتاع الأنواع نتاع التيليبتورات، ولكن نفس الشيمة ما تبدلش هي. وكاين فيزيبل، هذا هو الفيزيبل امبولير. كاين بيبولير وكاين امبولير. بيبولير فيه زوج تاع لي بورن، و امبولير فيه بورن واحد، بورن لتحت وبورن الفوق. وبيبولير فيه 4، جوج من الفوق وجوج من التحت، فازو نوتر. فيه فازو نوتر. دابا غادي نزيدو لي بوطون بوسوار كما راكم تشاهدوا معنا. هذا بوطون بوسوار فيه دو كوموند، بوطون بوسوار انتيريبتور سامبل، او عفوا فاي فيان، يخدم فاي فيان وسامبل كيما بغينا نخدموه. حنا غادي نبرونشيو البوطون بوسوار فيه الرمز ديالو كما راكم تشاهدوا معنا. نعطيو النوتر، النوتر يمشي للنوتر والروتور يمشي للروتور. ودائما نوصيكم طفيو الضوء، انا ما طفيتش الضوء.
دايما نوصيكم الضو خطير بزاف. دايما ملي تبغي تركب لي كابل طفي الضو، هو نزل الضو، خاصة المبتدئين. هذا هو الكوموند، هذا بوطون بوسوار، درناه دابا على زوج، يتحكم على زوج مرات، وغادي عاد نزيدو الثالث والرابع. دائما حذاري ضو، طفيو الضو عادا خدمو لي كابل ديالكم. انا نورمالمون خصني نطفي الضو، عاد نخرب، عاد نوريكم نشرح لكم كيفاش. ملي تخلي الضو شاعل غلط كبير، لا غلطت وضربك الضو تبقى شاعل بحال اللامبة كيما راها تشعل. دوكا دابا نبرونشيو الكونتاكت الثالث، غير من كونتاكت لكونتاكت. غادي نزيدو الكونتاكت الرابع ان شاء الله كما راكم تشاهدوا. هاني كن نزيدو الكونتاكت الرابع، هكذا يمشيو غير من كونتاكت لكونتاكت. هاد لي زانتيريبتور فيهم دوبل كونتاكت، حنا درنا غير لي بوطون بوسوار، غير الكونتاكت نتاع بوطون بوسوار. وغادي نزيدوكم واحد الانتيريبتور سامبل، سامبل اليماج. تاع هذا بوطون بوسوار كما راكم تشاهدوا. دائما قبل ما تخدم في الضوء، قبل ما تخرب في لي كابل، طفي الضوء عاد خدم على خاطرك. هو الديجونكتور، هانتوما درنا ركبنا لي كوموند بوطون بوسوار، هاهما يتشعلوا على 4 الأماكن. كما راكم تشاهدوا معنا. هذا بوطون بوسوار، هاد لي زانتيريبتور واحد السيد صاحبي جابهم من فرنسا، ركبهم له في الدار، ودرت لكم بهم فيديو قبل ما نركبهم. غادي يركبهم في دارو. هادو ما كاينينش هنايا، هاد لي زانتيريبتور كاينين ماركات اخرين بحال لاب، بحال انجيليك، بحال زينات، كاينين موجودين هنا في المغرب، بصح شنايدر ما كاينينش.
غادي نركبو، دركا غادي نزيدو نمونطيو انتيريبتور سامبل مع هاد التيليريبتور هذا. نركبو الدوية، هادي هي الدوية، نزيرو البورد مزيان. عندنا واحد نورمالمون نخدموهم بحال نوتر يمشي زرق، انا ما عنديش لي كولور، درتو اصفر. هذا يمشي، هذا الكابل يمشي النوتر، النوتر على اليسار، والروتور يمشي لنا الانتيريبتور كما راكم تشاهدوا. غادي نركبو البور النوتر في النوتر، النوتر على اليسار، النوتر نتاع اللامبة. ماشي ضروري يمشي للفيزيبل، تقدر تراكوردي غير في لابواط بالدومينو، او تراكورديه بالبانس. انا ما درتلكمش لي بواط باش نراكوردي فيها. والروتور يمشي للساروت لي زانتيريبتور كما قلت لكم. هذا فيه دو كوموند، بوطون بوسوار و انتيريبتور سامبل او فا اي فيان. المهم حنا خدمنا كومونطاج سامبل. دركا غادي نجيبولو لافاز ديجونكتور تمشي للانتيريبتور سامبل، نعطيوها فاز. هاد لي زانتيريبتور زوينين بزاف، ما فيهمش لي بورن، فيهم غير بلا ما تزير، غير تحي الكابل يلصق، تضغط على بوطونات ويلصق راسو. هذا باش زينين، ما فيهمش ديرونجمون بزاف. ها حنا ركبنا لافاز، مشات للفيزيبل، مشات للانتيريبتور. دابا نركبو الدوية كما راكم تشاهدوا. دابا غادي نبرونشيو البريز غادي نبرونشيو البريز برونشينا البريز. هانتوما اللمبة بوطون بوسوار هاهي خدمت، وهاهي دابا الانتيريبتور تا هي خدمت، انتيريبتور سامبل. ها كيما راكم تشاهدو فيه دو بوطون، انتيريبتور سامبل و بوطون بوسوار. هاد الكوموند فيه جوج كونتاكت، بوطون بوسوار و انتيريبتور سامبل. ها دابا شعلنا الانتيريبتور سامبل وشعلنا البوطون بوسوار. هاهي البوطون بوسوار كتشعل مربعة الأماكن كما راكم تشاهدوا. هاهي غادي تشعل خمسة الأماكن، درناها مخمسة الأماكن.
مربعة عفوا ربعة. تقدر ديرها حتى لعشرة الأماكن شحال ما بغينا. غنوليو نشرحو لكم. غادي نزيدوكم واحد البريس بالنسبة للمبتدئين. درنا هاد الفيديو بالنسبة للمبتدئين باش يشوفوا باش يتابعونا. درنا لكم مونتاج انتيريبتور سامبل تيليريبتور ومونتاج انتيريبتور سامبل، وزدنا دخلنا لكم بريس ساهل تا هو بريس سامبل تا هو نعطيوه لاليمونطاسيون غير من الفيزيبل. غادي نزيدو لكم فيديوهات من نوع اخرين نتاع الفايفيان والدوبل فايفيان والدوبل سامبل. الفايفيان تاع 3 تشعل من 3 الأماكن بلا تيليريبتور. كل خطرة نزيدوكم فيديو. دركا نعطيو واحد الفاز للبريس ونعطيو النوتر. نزيرو البورد مزيان باش ما ينساش الخيط ويديرلنا مشاكل. لا الخيط نصل يقدر يديرلك مشاكل بزاف نتاع المشاكل. يقدر يتحرك لك حتى البورد نتاع الفيزيبل ويقطع لك الضو يبقى يطفى ويشعل يسبب لك بزاف نتاع المشاكل. شحال ما زيرت البورد مزيان ما تلقاش مشاكل في الضو. نديكابيو الكابل ونركبوه نبوزيوه في النوتر على اليسار والفاز على اليمين. ها هو نزيدو نشرحو لكم. هذا امبولير فيه بورن واحد الفوق وبورن واحد في الأسفل وواحد في الأعلى عكس بيبولير. حنا ركبنا بيبولير فيه جوج بورنات الفوق وجوج بورنات في الأسفل، فازونوتر الفوق وفازونوتر في الأسفل. ها هو البليس خدام. عطينا فازونوتر هو خدام كيما راكم تشاهدو. غادي نطفيو ونشعلو باش تزيدو تشاهدو مزيان. هاني طفيت التليفون باش غادي يبانلكم مزيان بلي راه يتسرجا. بغينا نزيدو نأكدو لكم. ها هو كيما راكم تشاهدو كلشي راه مارش. البوطون بونسوار والانتيريبتور سامبل والبريس.
هذا بوطون بوسوار. هذه هي الشيمة تاع التيليريبتور كما راكم تشوفوا. هذه هي الشيمة. هنايا عندنا لافاز. هذه لافاز تمشي للفيزيبل 10 امبير، نعطيوها غير 10 امبير. من الفيزيبل يمشي للتيليريبتور، من التيليريبتور يمشي البوطون بوسوار. هو هذا شحال ما بغينا نديرو 4 5 6 شحال ما بغينا نديرو بوطونه. من البوطون يمشي النوتر. وهنايا لافاز نفس الفيزيبل. لافاز يمشي للفيزيبل، من الفيزيبل يمشي للكونتاكت نتاع التيليريبتور، من الكونتاكت يمشي لا لومب، من لا لومب يمشي الكابل النوتر. وهنايا عندنا سامبل اليماج. درنا لكم الشيما تيليريبتور وشيما سامبل اليماج. هذه شيما بوحدها. لافاز تمشي للفيزيبل 10 امبير 10 امبير. من الفيزيبل تمشي الانتيريبتور، من الانتيريبتور تمشي لا لومب، من لا لومب يمشي النوتر، يمشي الكابلي للنوتر. وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب باش كل مرة يوصلكم الجديد ان شاء الله.